الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سمعك يا وجيحا عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيحا عند الله اشفع لنا عند الله الشهود السادس تكفين الله يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيحا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا توجهنا واستشفعنا وتوصلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيحا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن